أهلين تيتا. هي البنت انعابت بعيبة أمها يلي ما عرفتوا تربوها، وعارها عليكم انتو وبرقبتكم. بتحبوا تخلوها عندكم، بتحبوا تدفنوها عايشة جنب أمها العايبة، بتحبوا تشلحوها بالطريق تصطفلوا. أنا ما بدنس بيتي فيها، أما أنتو ما بظن عندكم مشكلة يتدنس بيتكم فيها. إذا الرحم يلي عاشوا فيه أولادك نجس، وقفت على شقفة هالبيت لك على هيك عيلة كنت مصاهرة. فوتي تيتي، فوتي فوتي. برضاي عليكم مفتاح الباب. هذا اكيد اكيد حدا بده ايانا بشي شغله، اكيد. داهية داهية، الله لا يحرم اهلك من.